أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم पेज की بسم स्टार्ट से الله पढ़ें। الرحمن الرحيم पेज की स्टार्ट से पढ़ें। وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن فإن تبتغي استطعت تطاعت وإن فإن كان استطعت وإن ये पढ़ें। وإن كان كبر عليك إرادهم فإن استطعت أن تطاعت تطاعت تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء أو سلما أو سلما في السماء فتأتيهم بآية آية ولو شاء الله لا يجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم يبعث क्या है؟ يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل إليه آيات من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما أمثالكم नहीं أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا سم وبكم في الظلمات من يشاء في الظلمات من يشاء الله يضلل من يشاء الله खींच क्यों रहे हैं? من يشاء الله يضلل ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله
أو أتتكم الساءة غير لله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ولولا إذ جاءكم بأسنا تضرعوا ولكن हम्म قست قلوبهم क्या पढ़ा وزين فلولا إذا جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن تضرعوا ठीक है ولكن كست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما فلما ذكروا نسوا ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم وختم على قلوبكم من إله غير من الله إله नहीं मन इलाह नींद में तो नहीं है من إله मन غير इलाह غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا إلا الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم पढ़ें أعوذ أعوذ بالله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون जी पढ़ें الذين كذبوا بآياتنا
يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. पढ़े। قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك ملك. ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. जी। وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. पढ़िए। ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. وجهه وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك بك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بني من بيننا من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده
ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه رحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل قل إن إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به فإني ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. قل لو أن عندي ما تستعجلوا به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. जी याह्या आज क्या सुना रहे हैं? اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى أبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى وأمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية لنسفعا بالنسير بالنس ناصية ناسية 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 ناصية كاذبة خاطئة. ناسية كاذبة خاطئة. सर इधर तक याद किया जी सर I think it's enough for today please sir What I think? What you think? it is enough for today. Yesterday you told me this word. Now you are again telling me these words. Why? Every day you are saying. प्लीज सर मुझे छुट्टी दे दो कि आज इसलिए वैसे भी लेट पर हाँ वैसे भी लेट, ये बात तो आपकी परफेक्ट है। हाँ कोई रीजन दिया करें, ऐसे बात नहीं क्या करें कि इट्स इनफ फॉर टुडे, ओके। टॉक टू प्लीज मी विद और रीजन, ओके, विदाउट रीजन। अल्लाह हाफिज। ओके, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे पता है भागना है, भी भागे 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 जाएं।